بون حبيت نوضح لكم خاوتي الفيديو في زدلي اللي كنت مدايره تاع الطوموبيل هذه اللي بدلت لها الكيت كامل. كانت تعمل حبيتكم تسمعوا الحس اللي كانت تعمله انكرويابل ميفري اللي وصل الطوندر بالدقري هذا تاع الفزاد سكيفيدر اللي راهي كانت تكون زاد بها نهار ولا نهارين كان تاع بالي يروحوا له لي سوباب يعني طير طوندر ديكالي لاشين يروحوا له لي سوباب سطر ربي برك. هذا هو كوم بزد لي الفيديو على ذيك اللي عملت لكم دركا فيديو. هاي لاشين تاعو مازلت هنا، وهذا هو واش حبيت نوضح لكم. الله غالب زد لي فيديو سينو كنتوا تسمعوها كيفاه كانت تعمل حس. واليوم عندي صايل اخرى لا ميم شوز كيفاه هي تاكسي بعد. درك ان شاء الله انا عندي زوج صايلات مش غير واحده برك. هذه جات على اساس جوانت كلاس ومن بعد ظهرت لا ظهروا فيها لي سوباب. كنت حاط في بالي جوانت كلاس ومن بعد ظهروا لي سوباب. وهذه اليوم فيها لاشان درك نوضها. اني حليت ديجا شفت ناحيه الكاش ورجعته درك نوضها غير بتسمعوا الحس تاعها. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت. هي الماء فوق في البيستون هاك. هاي دونك هاكا معمر مال البيستون. نجربو نحركو الروضة عاود يتحرك. معمر شوفو فيه. دركا بيجي نحيو راكيلاس. انا بديت نركب في الكيت وركبت الطوندير وركبت لي بينيون ركبت الكليسير ومن بعد حبست. دونك لهنا وبليجي نحي راكيلاس كاملة درك نخدمو خدمة واحدة خطرة واحدة. السيلندر ما يحرقش وراكيلاس يعوجها عطيوها مسحة. دونك هذا هو بين لكم 3 سيلندر ما يحرقوا. هذا السيلندر اللي ما يحرقش وهو البيستون كيما نحيتها بعد او ما فوق بعد هاك تشوفوا فيه. هذا وشويه زيت كي نحيت لاكيلاس هبط نصيبها دركا فرغت لاكيلاس دركا تعدي التورنير تمسح وتخدم حتى الفيلتاج تاع الوحده تاع الطوندير خطره واحده. اخوتي كيلاس مسحت كما قلت لكم عاوجه ليجيرمون المسحه خفيفه خلاص. المسحه عقبناها جاب لي مولا جون كيلاس. والبولون هذا كيف خدمناه او سيري يتحل غير بالمفتاح درك شارك من الضوء فوالا تشوفوا فيها مخدوم بيان ويسيري مليح. باسكو دار له الواحد تاع كيما تاع لاكيلاس تاع البلوك تاع الفورد ديك الخطره شونفراج هاو لي كرا تاع الواحد هاك تاع كيبرسا عاود له الفيلتاج هذاك درك يسيري مليح هكا باذن الله باه خدمه نظيفه. ما بقات تفويتي له ما والو يروح يخدم على روحه متهني خلاص. قلنا غير نركبوها ان شاء الله. بصاير فضيتها خلاص خوتي بدت لها لاشان كما شفتوا درنا جوان كيلاس مسحنا لاكيلاس بركا رايحين نوضو نسيريو الكاس بركا نشوفها. صباح الخير يا ولدي. نشوفوها دير الحس ما ديرش الحس. صبيت لها ديجا الماء بسم الله العكريسونس تريبوندي باذن الله. انا غلط حاول نحس ما فيهاش. هذه تزيد توقف من بكري فيها الحكايه هذه.
يحتاج راح يخرج هاي نط نوض رحمة ربي يا لورا كاين فيها لا حس لا حتى شيء لا حس لا والو تدور شويه ومن بعد يبدا يهبل الموتور من بكري كيما هكا في الليسونس حتى تسخن تقلب غاز تولي نورمال الماء مليح ما فيهش الموتور وكاين بولدر بدمها مرة اكسبري زايده هي كي تسخن تولي تقلب غاز يرجع الموتور ستابل خلاص دوكا يبدا يهبل نعاودو نورمال رقد نعاودو اها يبدا نورمال ومن بعد يبدا يهبل وعنده مشكل في الكالكيلاتير تاعو صايلم كل كيما هكايا فيه كاين بزاف اللي فيه مشاكل في الكالكيلاتير يبدا يهبل يدور شويه ومن بعد يبدا يهبل الحمد لله هاي نط لاباس عليها دركا غير تسخن بركة تقلب غاز تولي نورمال نقلبوها درك غاز اذا قدر يقلب لا قلبت هذا ترجع نورمال لازم تكون البومبير فوالا دكتور نورمال نورمال دور كل تقوم لاباس عليهم بعد تبدا تحليل وانا حاب نسير لها بعد تقلب غاز لازم تكون الصباح لازم حتى يسخن الماء. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت. اي دركا كي قلبت غازة وصاب الموتور تاعها خلاص الموتور ربي يبارك لك. والله يا ابراهيم اخويا والله بارك الله فيك. بارك الله اخويا يعيشك بلا مزيه ربي يصلح الخويا ان شاء الله.